لله الحمد. قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شارة حسنة. قالوا فالصوف يا رسول الله؟ قال بكل شارة من الصوف حسنة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زينوا آياتكم بالتكبير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلانا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله